خرائب، فانزع الأبواب عنها، تغد أطلالا خوال قد تصك الريح ناتبة فتشرفها إلى الصبح، تطل عليك منها عين بوم دائب النوم، وسلمها المحطم مثل برج دافر ما لا يئن إذا أتته الريح تصعده إلى سفين تعرق الأمواج ألواح وتملأ رحبة الباحة ذوائب سدرة غبراء تدحمها العصافير تعد قفا الزمان بسقسقات والمناقير كأفواه من الديدان تأكل جثة الصمت وتملأ عالم الموت بهدهسة الرثاء فتفزع الأشباح تحسب أنه النور سيشرق فهي تمسك بالظلال وتهجر الساحة إلى الغرف الزجية وهي توقع ربة بيت لقد طلع الصباح وحين يبكي طفلها الشبح تهدهده وتنشده يا قيول الموت في الواقع تعالي واحمليني هذه الصفراء لا فرق يرق بها ولا أمن ولا حب ولا راحة ألا يا منزل الأقنان كم من ساعد مفتول رأيت ومن خطى يهتز منها صخرك الحارب وكم أغنية خضراء طارت في الضحى المغسول بالشمس الخريفية تحدث عن هوى عاري كماء الجدول الرقراق كم شوق وأمنية وكم ألم طويت وكم سقيت بمدمع جار وكم مهد تهدهد في كم موت وميلادي ونار أوقدت في ليلة القرب الشتاعي يدندن حولها القفار يحكى أن جنية فيرتجف الشيوخ ويصمت الأطفال في دهش وإفلاد كأن تأثير آلاف الأسود يرن في وادي وقد ظلوا حيارى ثم ترن أغنية أتى قمر الزمان ودندن القصاص جني وبؤسهم المرير الجوع والأحزان والسقم وطفل مات لما جف در ماتت المعزى وجاعت أمه فالثدي لا لبن ولا لحم سمعت صراخها والليل ينظر نجمه غمزا وولولة الأب المفجوع يخلق صوته الألم ولو خيرت أبدنت الذي ألقى بما ذاقوا مضب ما أعاني شل ظهر وانحنت ساق على العكاز أسعى حين أسعى عاثر الخطوات مرتجفا غريب غير نار الليل ما واساه من أحد بلا مال بلا أمل يقطع قلبه أسفا ألست الراكب العداء في الأمس الذي سلفا أأمكث في ديار الثلج ثم أموت من كمدي ومن جوع ومن داء وأرزائي أأمكث أم أعود إلى بلادي آه يا بلدي وما أمل العليل لدي جح المال ثم رمته بالداء سهام في يد الأقدار ك
ترمي كل من عطف على المرضى وشد ضلوع كن الجائعين بصدرهم واهي وكفكف أدمع الباكين يغسلها بما وكفى من العبرات في عينيه إلا رحمة الله. ألا يا من للأقنان سقتك الحياة سحب تروي قمري الظمآن تلتوه وتنتحب.